والله عما قريب ستحتاج إلى الحسنة الواحدة حينما يحضرك الأجل ويختم العمل وتتمنى الرجوع لتعمل صالحا فلا تمكن من ذلك. فأنت الآن في زمن الطلب وفي زمن الأمنية، وقد أهل الله عليك هذا الشهر فبادره بالطاعات والقربات. يا باغي الخير أقبل على الله وأعرض عما سواه. أقبل على الله بالطاعات والقربات والصدقات وفعل الخيرات. أقبل بكل أنواع الإقبال على الله، فإن الله مقبل عليك سبحانه وتعالى ويتقبل منك القليل